مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. موضوعنا اليوم حول الألعاب الرياضة. الألعاب الرياضة يعني وہ کھیل جس میں ورزش ہو. ألعاب الرياضة. أسعدت صباحا يا أخانا. طاب صباحك يا زميل الدراسة. يعني هذا زميل الدراسة. هناك زميل العمل وزميل الدراسة وزميل المهنة، وهذا زميل الدراسة. تبدو نشيطا اليوم. بدا يبدو يعني تظهر نشيطا. تبدو نشيطا اليوم يعني چست نظر آ رہے ہو. نعم لأنني تريضت في الصباح. یعنی میں نے صبح ورزش کیا. تریض یتریض تریض ورزش کرنا. ينبغي للإنسان أن يتريض صباحيا أو مسائيا لصحته، فإن التريض مفيد جدا، لها تعلق هام في صحة الإنسان. الإنسان الذي لا يتريض فسوف يمرض في أقرب وقت، وتفاقمت عليه أمراضه، وأيضا وهو يكون مريضا. فلهذا على كل حال ينبغي للإنسان أن يتريض. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير، يعني المؤمن القوي يعني النشيط وهو خير من الضعيف. نبدأ. وما هي رياضتك؟ يعني أنك هذا يقول تريضت في الصباح الباكر. وما هي رياضتك؟ الجري أم هرولة فقط؟ هناك رياضة مختلفة. بعض الناس يجرون معنى دوڑتے ہیں. يجرون في الميادين في الحدائق وفي الحقول وفي الشارع وفي سقف البيت. وبعض الناس فقط الهرولة جو یقال فی الاردیہ اچھل کود کرنا. یعنی آج کل جو ہے اپنی جگہ پر ہی کھڑے ہو کے ورزش کرتے ہیں. یوگا جس کو کہتے ہیں، یوگا فقط. وما هي رياضتك؟ الجري والهرولة. لا يا أخي، بل أقوم بجميع التمارين الرياضة. تمام ورزش کی جو مشقیں ہیں وہ پورا کرتا ہوں. یعنی انا اقوم یعنی انا افعل جميع التمارين الرياضة. اقوم بجميع التمارين الرياضة. أين؟ يعني أنت تقوم بجميع التمارين الرياضة. أين تقوم؟ أفي غرفتك أم في الملعب، في الميدان، في الحديقة، حيث الهواء النقي؟ يعني يكون الهواء نقيا في الحديقة. لهذا أنا أتريض وأقوم بجميع التمارين الرياضة في الحديقة. وددت أن أتمرن معك إن لم يكن لديك مانع. يعني إن لم يكن لديك مانع، إن لم يكن عندك مانع هناك، أريد أن أتمرن معك. أتمرن أتريض، تمرين مشكرنا. أريد أن أتمرن معك على الرحب والسعة. بالكل خوشی خوشی. إن شئت من غد، يعني إن شئت أن تتمرن معي، أن تتريض معي في الحديقة وتقوم بجميع التمارين الرياضة، فعليك أن تأتي من غد إن شاء الله. نحن نتمرن ونتريض معا. لكنني مجروح وأعرج في مشي. أنا مجروح زخمي، وأعرج في مشي. عرج يعرج لنگڑانا. كيف جرحت ومتى؟ صدمتني دراجة نارية. ایک بائک نے مجھے مارا. ولاذت بالفرار. لاذ یلوذ معنی التجأ اختبأ به، یعنی فرار ہو کر چھپ گیا، بھاگ گیا، اردو میں کہتے ہیں. تو اس کو عربی میں کہیں گے ولاذت بالفرار. إذن عليك أن تتداوى حتى تلتئم جرحك. أن تتداوى معنى أن تعالج. لازم عليك أن تعالج حتى يلتئم، يعني حتى برئ يبرأ جرحك، یہاں تک کہ آپ کی جو
زخم ہے وہ ٹھیک ہو جائے. یعنی اذن علیک ان تتداوى حتى يلتئم جرحك إن شاء الله تعالى. إذا برئ جرحي وقمت بسلامة وسأشاركك. یعنی اذا برئ جرحی، جب میری زخم ٹھیک ہو جائے، وقمت بسلامة، جب میں ٹھیک ہو جاؤں، سأشاركك في هذه الممارسة، في هذا التمارين. حسنا، سلمك الله وعافاك إلى اللقاء. سلمك الله وعافاك إلى اللقاء. تو یہ آپ کے سامنے آ گیا. أسعدت صباحا يا أخانا، طاب صباحك يا زميل الدراسة، تبدو نشيطا اليوم. نعم، لأنني تريضت في الصباح الباكر. وما هي رياضتك؟ الجري والهرولة فقط؟ لا يا أخي، بل أقوم بجميع التمارين الرياضة. أين؟ في غرفتك أم في الملعب؟ في الحديقة حيث الهواء النقي. وددت أن أتمرن معك إن لم يكن لديك مانع، على الرحب والسعة إن شئت من غد. لكنني مجروح وأعرج في مشي. كيف جرحت ومتى جرحت؟ صدمتني دراجة نارية ولاذت بالفرار. إذن عليك أن تتداوى حتى يلتئم جرحك. التئام مانا زخم بر جانا. إن شاء الله إذا برئ جرحي وقمت بسلامة سأشاركك. حسنا، سلمك الله وعافاك وإلى اللقاء.